نبارك للسودان نهضته من براثين الفساد والخراب، ولقد تعاهدنا لنبنيه ونحميه، وبالخير سيفيض ويزيد. وحتى نجمع الأجداد ونرتب البنيان أحببت أن أعرف الناس من هم السودان. وكان أول سؤال جاني: لماذا سمي السودان بهذا الاسم؟ وكيف كان ذكره عبر الأزمان؟ فعملت بحث جميل جدا أحببت أن أشارككم به في هذا المقطع. وقبل ما أبدأ في تعريف السودان، حاب أنبهكم أن هذا البحث هو بحثي الخاص، جمعت فيه الكتب والمصادر التي ذكر فيها اسم السودان نصا، وسأذكر مؤلفيها وتاريخ وفاتهم حتى تستطيع أن تقدر متى صدر هذا الكتاب وفي أي زمان. طلحان الجليل يحييكم، السلام عليكم. واخترت بداية هذا الكلام ما ورد في حديث خير الأنام، فقد ذكر ابن كثير في كتابه البداية والنهاية حديث للنبي صلى الله عليه وسلم مروي في المسند والسنن، قال فيه أنه ولد لنوح ثلاثة: سام وحام ويافث. فسام أبو العرب، ويافث أبو الترك، وحام أبو السودان. فأصل كلمة السودان على وزن فعلان، ومصدرها أسود، وكانت تطلق على أصحاب البشرة السمراء، وكان هذا التصريف شائعا ومعروفا عند الناس، كما ذكر ذلك الجاحظ في مؤلفاته المتوفي سنة 225. فكان يصف الناس بألوانهم، فيقول البيضان والحمران والسودان، ومن كتبه الرسائل والحيوان، بل جعل رسالة كاملة في كتابه الرسائل، فكانت الرسالة الرابعة بعنوان فضل السودان على البيضان، فذكر فيها مناقبهم وجميل محاسنهم. لكن أعظم من نادى بالسودان وصفا لقوم وجماعة سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم، كما أورد الإمام الذهبي في كتابه سير أعلام النبلاء المتوفي سنة 749 هجريا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: سادة السودان أربع: لقمان الحكيم والنجاشي وبلال ومهجع. وأخرج الإمام العلامة ابن الجوزي كتابا جميلا أسماه تنوير الغبش في فضل السودان والحبش. وكذا عرفنا أن السودان هم قبيلة كبيرة، بل هم فرع كبير من أصل أبناء نوح عليه السلام، يعني جميع الناس السمر ديل كانوا اسمهم السودان. لكن يا ترى وين كانوا السودان ديل عايشين؟ بالتقريب كده، وكما نحن متوقعين انه افريقيا كانوا فيها السمر وكانوا فيها السودان، لكن نشوف الكتب والمصادر. كما ذكر ذلك المقدسي البشاري في كتابه أحسن التقاسيم في معرفة الأقاليم المتوفي سنة 990 هجريا، قال فيه: الأرض 24,000 فرسخ، السودان 12,000 فرسخ، والروم 8,000 فرسخ، وفارس 3,000 فرسخ، والعرب 1000 فرسخ. وذكر النويري في كتابه نهاية العرب في فنون الأدب المتوفي سنة 732 هجريا، قال فيه أن مقدار المعمورة من الأرض 120 سنة، 90 منها ليأجوج ومأجوج، و12 للسودان، و8 للروم، و3 للعرب، و7 لسائر الأمم. ومن هنا نقدر نستنتج إنه إفريقيا هي أرض السودان جميعا. أرض الخير إفريقيا مكاني، زمن النور والعزة زماني. وبعد ذاك قسموا الناس السودان في إفريقيا أكثر، فعرفت مصر منذ القدم، وعرف المغرب بالمغرب الأدنى والمغرب الأقصى. فكان المغرب الأدنى تونس وليبيا والجزائر، وكان المغرب الحالي وموريتانيا، وكانت الأندلس معروفة بالمغرب الأقصى. أما السودان فكان جنوب صعيد مصر بامتداد حوض النيل، وجنوب الصحراء الكبرى، وجنوب المغرب. جميع تلك المناطق عرفت باسم السودان. فقال أبو عبد الله القزويني في كتابه آثار البلاد وأخبار العباد المتوفي سنة 682 هجريا، قال فيها: بلاد السودان
هي بلاد كثيرة وأرض واسعة ينتهي شمالها إلى أرض البربر، وجنوبها إلى البراري، وشرقها إلى الحبشة، وغربها إلى بحر المحيط. أرضها محترقة لتأثير الشمس فيها، منهم المسلمون ومنهم الكفار. وذكر أبو العباس النقشبندي في كتابه صبح الأعشى في صناعة الإنشاء المتوفي سنة 820 هجريا، قال فيه: والمقصود الآن على ما عدا ذلك وهو بلاد السودان، وهي بلاد متسعة الأرجاء رحبة الجوانب، حدها من الغرب المحيط الغربي، ومن الجنوب الخراب مما يلي خط الاستواء، ومن الشرق بحر القلزم مما يقابل بلاد اليمن، ومن الشمال البراري الممتدة بين الديار المصرية وأرض برقة وبلاد البربر. ونجي لأكثر حاجة كانت بتميز أرض السودان وهو النيل. فيه النيل الخالد، وفيه الخال والعم والوالد. فيه النيل الخالد، وفيه الخال والعم والوالد. حب مكان عند السودان، أحب مكان عند السودان. وللمعلومية ما كان نيل واحد، هم كانوا نيلين، نيل في الشرق ونيل في الغرب. وذكر محمد الحميري في كتابه الروض المعطار في خبر الأقطار المتوفي سنة 900 هجريا، قال فيه أن نيل مصر يجري على وجه الأرض 700 فرسخ، وفي بلاد السودان مسيرة شهرين، وفي بلاد مصر مسيرة شهر، من أسوان إلى أن يصب في البحر بحلقة رشيد شرقي الإسكندرية. وأن النيل على قسمين: القسم الأول نيل مصر يشق أرضها من الجنوب حتى الشمال، وأكثر مدن مصر على ضفتيه. والقسم الثاني من النيل يمر من جهة المشرق إلى أقصى المغرب. وعلى هذا القسم من النيل جميع بلاد السودان أو أكثرها. وقال ابن الفضل العمري في كتابه مسالك الإبصار في ممالك الأمصار المتوفي سنة 749 هجرية، قال فيه: المعروف بنيل السودان يأخذ فيه متغربا ما بين سمغرة وغانا، ثم ينعطف هناك منه فرقة ترجع إلى جنوب غانا، وتستمر الفرقة الثانية مغربة إلى بلاد مالي وتكرو حتى تصب في بحر المحيط. وعمود النيل قبالة تلك الشعبة شرقي مدينة شيمي بلاد الحبشة، ثم يتشامل على بلاد السودان إلى ضنغوة حتى يمر على جناد الأسوان منحدرا يشق بلاد الصعيد. وذكر عبد الرحمن بن خلدون في كتابه المعروف مقدمة ابن خلدون المتوفي سنة 808 هجريا، قال فيه: وينقسم ماؤها إلى قسمين، فيمر الغرب منه إلى بلاد السودان مغربا حتى يصب في بحر المحيط، ويخرج الشرقي منه ذاهبا إلى الشمال على بلاد الحبشة والنوبة وفيما بينهم. وهذا نيل بلاد النوبة وبلاد الحبشة وبعض الواحات إلى أسوان. وحاضرة بلاد النوبة مدينة ضنغوة، وهي في غربي هذا النيل وبعدها علوة. وهذا الرحال الكبير المشهور المعروف ابن بطوطة في كتابه ورحلته المسماة تحفة الأنظار في غرائب الأمصار المتوفي سنة 779 هجرية، قال فيه عن النيل: ثم ينحدر إلى بلاد النوبة وهم على دين النصرانية، ثم إلى ضنغوة وهي أكبر بلاده، وسلطانها يدعى بابن كنز الدين، أسلم على أيام الملك الناصر، ثم ينحدر إلى الجنادل وهي آخر عمالة السودان وأول عمالة أسوان من صعيد مصر. ورأيت التمساح في هذا الموضع من النيل بالقرب من الساحل كأنه قارب صغير. ولقد نزلت يوما إلى النيل لقضاء حاجة، فإذا بأحد السودان قد جاء ووقف فيما بيني وبين النهر، فعجبت من سوء أدبه وقلة حيائه، فذكرت ذلك لبعض الناس فقالوا: إنما يفعل ذلك خوفا عليك من التمساح. يعني يا ابن بطوطة ما أحسنت الظن في الزول السوداني، وقف بينك وبين النهر عشان خايف عليك من التمساح، تيجي تقول عنه قلة حيائه وسوء أدبه. لكن والله دي المحرية فينا وفي أهلنا السودانيين منذ القدم.
وقال الجاحظ في كتابه الحيوان: ويزعم من أقام ببلاد السودان أن الذين يسكنون شاطئ النيل من النوبة والحبشة أنهم يشربون الماء الكدر ويأكلون السمك الني. وكذا عرفنا أن بلاد السودان قسمت إلى قسمين: القسم الشرقي بحوض النيل الشرقي، والقسم الغربي بحوض النيل الغربي، والمعروف حاليا بنهر النيجر. ونجي لأهم ما يميز بلاد السودان وهو الملوك والأمراء، فكانت فيها العديد من الملوك والعديد من الأمراء، أبرزهم في السودان الشرقي في بلاد النوبة، وفي السودان الغربي في بلاد مالي. وذكر تقي الدين أحمد المقريزي في كتابه السلوك لمعرفة الدول والملوك المتوفي سنة 845 قال فيه: حضر ابن أخت ملك النوبة واسمه مشكل متظلما من داود ملك النوبة، فجرد السلطان معه الأمير أجا سنجر الفارنجي، فخرج مستهلا الشعاب حتى عدا أسوان، فقاتل الملك داود ومن معه من السودان. ومن أبرز ملوك السودان من جهة الغرب سلطان مالي، فكان منهم منسي موسى ومنسى سليمان ومنسى آغا الذي ذكره ابن بطوطة في كتابه ورحلته. قال فيه: والسودان أعظم الناس تواضعا لملك وأشدهم تذللا له، يحلفون باسمه فيقولون منسى سليمان كي، وكان السودان يكرهون منسى سليمان لبخل، وكان قبله منسى آغا، وقبل منسى آغا منسى موسى، وكان كريما فاضلا. وذكر أبو العباس النقشبندي في كتابه صبح الأعشى في صناعة الأنشاء، فجعل الباب الثالث عن ممالك السودان. قال فيه: المملكة الأولى مملكة البجاء، وهم أصفى السودان لونا، وموطنهم جنوبي صعيد مصر مما يلي الشرق، فيما بين بحر القلزم ونهر النيل على القرب من الديار المصرية، وقاعدتهم سواكي، وهي بلدة للسودان. قلت: وقد أخبرني من رآها أنها جزيرة على بحر القلزم من جهته الغربي قريبة من البر، يسكنها التجار وأصحابها الآن من العرب المعروفين بالحداربة. المملكة الثانية بلاد النوبة، ولونهم يميل إلى الصفاء وبعضهم شديد السواد، وبلادهم مما يلي مصر في نهاية جنوبها على ضفتي النيل الجاري إلى مصر، وقاعدتها مدينة دنقل، وفي جنوبيها وغربيها مجالات زنج النوبة الذين قاعدتهم كوش، وفي غربي دنقل وشماليها مدنهم، وأهلها السودان لكنهم أحسن السودان وجوها وأجملهم شكلا. حلوين بجد والله. طعامهم الشعير والذرة والتمر، واللحوم التي يستعملونها لحوم الإبل المقددة الطرية، وفي بلادهم الفيل والزراف والغزلان. المملكة الثالثة بلاد البرنو، وهم مسلمون وغالب ألوانهم السواد، تحد بلاد التكرو من الشرق، ثم يكون حدها من الشمال بلاد إفريقيا، ومن الجنوب الهمد، وقاعدتهم مدينة كاكا. المملكة الرابعة بلاد الكاني، وهم مسلمون أيضا وغالب ألوانهم السواد، أحوال أهلها حسنة، فما كان فيهم من أخذ من التعليم ونظر في الأدب، وقاعدتها مدينة جيمي، وسلطان هذه البلاد رجل مسلم. المملكة الخامسة بلاد مالي، وهي المعروف عند العامة ببلاد التكرور، وهذه المملكة جنوب المغرب متصلة ببحر المحيط، وهذه المملكة من أعظم ممالك السودان المسلمين. وبكذا نكون عرفنا أهم الممالك اللي كانت في أراضي السودان وأقواهم، منهم المسلمون ومنهم النصارى. أنا سوداني، أفريقاوي نيلي، أنا سوداني، I'm of African origin. أنا سوداني، أرض الخير إفريقيا مكاني، زمن النور والعزة زماني. وخلوني أذكر لكم بعض الكتب التي وصفت بعض بلاد السودان
ومدنهم. قال الياقوت الحموي في كتابه معجم البلدان المتوفي سنة 622 ذكر فيه: باز بلد بأرض السودان وراء سواكن يجلب منها الحمام البازي إلى مكة شرفها الله. تكرور بلاد تنسب إلى قبيل السودان في أقصى جنوبي المغرب وأهلها أشبه الناس بالزنود. وقال أيضا ابن المنظور في كتابه لسان العرب المتوفي سنة 711 هجرية: سميت الجزيرة لأن البحرين بحر فارس وبحر السودان أحاط بها. وذكر ابن خلدون في مقدمته فقال: وتحت باب المندب جزيرة سواكن وقبالته من غربي مجالات البجا من السودان. وجاء في بعض الكتب وصفا لقبائل السودان وأخبارهم. وذكر مرتضى الزبيدي في كتابه تاج العروس المتوفي سنة 1204 هجريا قال فيه: النوب والنوبة جيل من السودان، الواحد نوبي والبلاد بلاد النوبة. وقال أيضا: الزنوج جيل من السودان تسكن تحت خط الاستواء. وقال ابن المنظور في كتابه لسان العرب أن أسلم مولى عمر بن الخطاب رضي الله عنه من التابعين المكثرين لرواية الحديث عن عمر بن الخطاب أنه كان بجاويا وهو منسوب إلى بجا جنس من السودان، وقيل هي أرض بها السودان. وقال أيضا: الحبش جنس من السودان وهم الحبش أو الحبشان. قال أيضا: دغاوة جيل من السودان خلف الزنجي من البحر والمعروف بالزاي زغاوة. وذكر الطبري في كتابه المتوفي سنة 310 هجرية قال فيه: وفيما يزعمون أنه نكح كنعان ابن حام ابن نوح أرتيل بنت بتاويل بن يافي فولدت له الأساوي نوبة وفزان والزنج وزغاوة وأجناس السودان كله. وفي صحيح البخاري عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: وكان يوم عيد يلعب فيه السودان بالدرق والحراء، فإما سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتشتهين أن تنظرين؟ فقلت نعم، فأقامني وراءه خدي على خدي. وكثير من الكتب والمصادر بيشيروا إلا أن السودان جنهم لعب وجنهم رقيص وما حاجة غريبة عليهم، وربنا يسامحكم ما ممكن معاكم بالغت والله. وكده بنكون عرفنا المنطقة الكبرى التي عرفت باسم السودان وبعض الممالك اللي فيها، واغلبها دخلهم الاسلام بل وصل الى سدة الحكم فكانوا مسلمين حكاما وشعبا. يا قريفك طقنس هاي جورا يا قريفك طقنس هاي جورا أنا سوداني أنا إفريقي أنا سوداني أنا إفريقي أنا سوداني. ونجي لما حدث لبلاد السودان في التاريخ الحديث. وعلى صعيد السودان الغربي ناس الغرب أهل مالي كان فيهم ملك عظيم ورجل صنف من أغنى أغنياء البشر، بل صنفه موقع سيلبرتي نتورث كأغنى أغنياء التاريخ في 20 قرن، ليكون هو ملك مالي السلطان منسى موسى. ويذكر أنه في رحلة حجه إلى بيت الله الحرام زار السودان وزار مصر وأنفق فيها الكثير، فكان ينفق من الذهب، أي حاجة يدفع فيها ذهب كثير، لدرجة أنه عمل تضخم في البلاد استمر لعدة سنوات، فلقد اشتهر بكرمه وكرم الحاشية الذين كانوا معه من كثر الذهب الذي كان عنده. بناء على معلومات تاريخية واقتصادية وبحساب التضخم الزمني، يعتبر الملك المسلم منسى موسى الأول ملك إمبراطورية مالي التي كانت تشمل حينها غانا خلال القرن الثالث عشر أغنى أغنياء البشرية على مر العصور. إنه الذهب بشكل خاص، إذ كان يمتلك أطنانا خرافية منه مثل ما تنقل الروايات التاريخية. لكن العملية دي عملت له كارثة عظيمة في بلده، فكانت هي أولى شرارة وأول سبب للغزو والاحتلال الفرنسي والبريطاني على إفريقيا، بعد أن تسابقت الأخبار بأن أرض مالي وغرب السودان هي بلاد الذهب. 1624 بداية وصول الحملات الفرنسية
إلى سواحل إفريقيا حتى تصل إلى مالي وتحتلها في 1880. وفي 10 أكتوبر 1899 أطلق عليها الفرنسيون رسميا باسم السودان الفرنسي، واستمر هذا الاسم حتى سنة 1958 ليتحول في فترة الاستقلال مسماها إلى اتحاد مالي، ثم في عام 1960 تصبح رسميا مسماه بجمهورية مالي. وفي السودان من جهة الشرق كانت هنالك ممالك العبد الله وسلطنة الفونج وسلطنة دارفور، إلى أن اجتاحها محمد علي باشا وأولاده. وفي سنة 1876 ضمت دارفور إلى حكم الخديوي إسماعيل، وأعلن عن اسم المنطقة التابعة له باسم السودان المصري، لينتزعها منه المهديون في الثورة المهدية سنة 1885 بمقتل غردون باشا. ثم يعود الاحتلال البريطاني مرة أخرى، وهذه المرة بقيادة كيتشنر سنة 1899، وسميت تلك المنطقة بإدارتها السودان الإنجليزي المصري طبقا لنظام إدارتها وحكمها. واستمر هذا الحال وهذا المسمى إلى أن قامت الحرب العالمية الثانية، وخسرت فيها بريطانيا الخسائر الفادحة، مما اضطرهم إلى الدخول في معاهدات تضمن للدول التي تم استعمارها في حق تقرير المصير بالقانون الدولي كجزء من ميثاق الأمم المتحدة. وبدأ تشكيل الأحزاب في السودان تمهيدا لقيام حكمهم وإدارتهم وحكومتهم، فكانت أولى تلك الأحزاب التي ولدت حزب الأشقاء بزعامة الزعيم إسماعيل الأزهري. لكن على صعيد مصر كانت الموازين قد انقلبت بانقلاب الضباط الأحرار وتولي السيادة والمنصب اللواء محمد نجيب ومن معه من الضباط الأحرار، فيرسل محمد نجيب لكل زعماء الأحزاب المتواجدين في السودان فيدعوهم لتشكيل حزب واحد يدعو إلى الوحدة مع مصر بعد استقلالها من بريطانيا. وفعلا تم الأمر كذلك، فتشكل الحزب الوطني الاتحادي بقيادة الزعيم إسماعيل الأزهري مناديا في الوحدة مع مصر ضد الحزب الذي كان ينادي باستقلال السودان وانفصالها عن مصر، وهو حزب الأمة حزب المهدية، الذين كانوا يطالبونها بأن تكون سودانية خالصة الأرجاء. نعم، فتم الاتفاق مع محمد نجيب، ولا ريب فمحمد نجيب ولد في السودان ودرس في مدني وتخرج من جامعة غردون اللي هي الآن بقت جامعة الخرطوم، فكان في ارتياح شديد له ولحكمه. عادت الأحزاب المتحدة إلى السودان ودخلت في أول انتخاب لتشكيل حكومة سودانية سنة 1953، وفاز حزب الاتحاد الوطني وتشكلت الحكومة منه برئاسة الزعيم الأزهري. لكن على جانب مصر أيضا تمت الإطاحة بمحمد نجيب، وتولى الأمر والسلطة جمال عبد الناصر، واستلم ملف أمر السودان الضابط صلاح سالم، فتعامل بأسلوب واستعلاء لم يرضي السودانيين ومن بينهم الزعيم الأزهري. فكان الزعيم يريدها ديمقراطية وحرية، بينما كان الضباط الأحرار في مصر يريدونها شمولية وديكتاتورية، ليطوف الزعيم الأزهري على ولايات السودان جميعا ويأخذ منهم القرار. وفي 19 ديسمبر 1955 يعلنها الزعيم من داخل البرلمان أنها سودانية مستقلة ذات سيادة كاملة. وفي 1 يناير 1956 قام الزعيم الأزهري بالتعاون مع محمد أحمد محجوب عن حزب الأمة وزعيم المعارضة بإنزال العلم المصري والإنجليزي ورفع العلم السوداني وإعلانها دولة سودانية مستقلة. ومنذ ذلك التاريخ وحتى اليوم عرفت تلك المنطقة وتلك الأرض بأرض السودان. فالسودان كلمة كبيرة وعريقة ومتجذرة تحمل في طياتها أفضل الشعوب وأعظمهم، ودليل على ألفة ومحبة، ولا فرق بين أحمر ولا أسود إلا بالتقوى. وزي ما قلت لكم ده بحث الخاص وما زال في طور البحث والتعديل، لكن آثرت أن يخرج في هذا التوقيت دعما للبلاد في مسيرة البناء والنماء ولنبذ العنصرية
البغيضة التي نخرت في البلاد والتي على إثرها تقسمنا وقتلنا. والشكر لله أولا وأخيرا، ثم للداعمين والمتابعين. وعملت لي موقع إلكتروني يا ريت الناس تقدر تمشي تخش فيه، لأنه حيكون فيه بعض الكتب والمصادر والبحوث والتوثيقات. اسمه تال نور TALNUR، يعني اختصار لطلحة نور الجليل .com، حتى يكون منصة للتوثيقات ولسهولة الوصول إلى الكتب والمراجع. وما تنسى تعمل الاشتراك في قناتي في اليوتيوب وتنشر المقطع حتى يعم هذا العلم وهذه الفائدة لكل العالم. وكما أحب أقول إنه رقمي على الواتساب متاح للجميع. وأسأل الله عز وجل أن يحفظ ويحمي بلاد السودان من أقصاه إلى أقصاه، وأخص منهم بلاد السودان، وأن يرحم شهداءهم الذين قضوا نحبهم دفاعا لرد كرامة السودانيين ورد حقوقهم، وأن يصبر أهلهم ويشفي جرحاهم. وسامحوني على التقصير عشان ما كنت معاكم في الاعتصام، لكن قلوبنا وقلوب كل المغتربين العايشين برا السودان والله معاكم وأكثر، لكن هذا جهدنا وهذا ما نستطيع. أسأل الله عز وجل أنه يحفظ علينا أمننا واستقرارنا. طلحة نور الجليل يحييكم، السلام عليكم. نحن بالسلالة نغدر الزمالة، نحن بالسلالة نعرف البخالة، نكمل الرجالة، نكمل الرجالة، نغدر الزمالة، بنقرب البنينة وصونا ماله لينا، الشرد عيب وشينا، عيب وشينا، الشرد عيب وشينا، راجل الحمش فوق الجمر بمش، فوق الجمر بمش، يحلزوا مع زينة.